قال النبي صلى الله عليه وسلم إياكم والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم دب إليكم داء الأمم الحسد والبغضاء وهي الحالقة لا أقول حالقة الشعر بل حالقة الدين أو كما قال عليه الصلاة والسلام. النبي صلى الله عليه وسلم ذكر في هذين الحديثين الحسد